جايزاتي كيفكم؟ ما بعرف ليش حبيت ابدا هيك اليوم، بس طلعت لكم فجأة و full makeup. لانا وليش؟ وين رايحة؟ شو عم تعملي؟ هدوا علي شوي، طب خلوني احكي، ممكن احكي لو سمحتوا؟ المهم، اول شي قبل كل شي طبعا، بدي تعطوني رايكم بفيديو اليوتيوب، لانه عن جد الفيديو تعبنا عليه كتير وكتير حبيت الفيديو عن جد، وهيك كتير كل ما احضر بقعد اضحك مثل الهبل لحالي، وما شاء الله هيك يعني كتير فيديوهات اتاخدت وانحطت على التيك توك وهيك حركات وبركات. وال edits تبعون ال fans هدول عشقي، ما حدا يقرب عليهم please please. و بصراحة بما انه نزل الفيديو خليني احكي لكم رأيي. okay، so اكتر شي عجبني بالفيديو بصراحة ردة فعل لين. انه اول شي ردة فعلها انه توقعت هيك، يعني انا شو عملت؟ اتفقت انه انا ومصطفى انه ادخل لجوا مشان لين تخاف وتتوتر، بس اكتشفت انه انا الخايفة المتوترة، لين مو خايفة ولا متوترة ولا فارق معها. تاني شغلة عجبتني انه كيف كانت ما بدها تكمل اعلان